لا إله إلا الله محمد رسول الله كسلبون التوبين كتف سبون التوبين دوينو كان عين التوبين غرغودا جليل التوبين غرغودا جليل التوبين إلهي جو حمدوس اللي من دور وصلوس أرجونا برنامج كي بكمليرو نوبنا ديانا دغور نوبنا ديانا نكم مجي أرمان دور كي تبسو من حلقة كوال در تبسو السدول غويري ألو نيلا نويرنا السدول نوبينان دنيا غوير نوبيشينان دنيا تبي إن السدول دور نو آدم نوبي غيري تنا طول مركي تن درو تن ديارو تنان طهارا تنا أسكرو لازم نيل قد نيلو جورجي تن ورتي بشوكي نيلو السنادمينان بركاجي جباري يعني تنا إيمان السدولو دولس وده محل جوا الربايسو نيل غيري آدم النواتي من أجاون نيل جود آدم أسكتك النواتي من أجاون آدم دي النواتي من أجاون مناسبة شيء وتي شيء يريد على زي عاشورا غير مناسبة إسلامي ما تدر إلهي غيري سيدنا موسى عليه السلام جي نجيسو فرعون قلت نجيش كونجي كدي رسلجي تك نجيسو إني سبر أو إني جورو نوبيتشي غيري عاشورنا نهار كي درتقاقين جرا احتفالا ب احتفالات كريالو سيدنا موسى نجسين شيعة عاشوراجي تنا احتفال اتشلما تنا جاكميغو جومكا تنا اوغيغو جومكا تنا ورتيشيغا بهدليرا تير اسكي سيدنا الحسين او الحسين رضي الله عنه اسكي ساعديكمنا اسكي انقذيكمنا امويتشينا أموتشيتكي بيرنجا إنما لو بيجينا احتفال عاشوران دي اتشلما عاشور تركي أرجوناي أفينوروغو إيتشيغو ملء السنجار كربودرا ألوسي ويريجي إيكي ألوسير ولا أوسيرجي إن ألوسيجي إيكد ولا أوسيرجي عاشور توريا والناسا كرمي جنينا حراسا نمونا قريدنا وإذا قلنا طبقي وريجي إنجكا تدتو إن طبقيرتو قطا قلتكي الستورة اللفير قطا قلتكي الستورة اللفصر نهرو السنجارو بوكا أبلتارا عشان تيرغويري السنادمين بركاجي أرن السبر يعني تر مناسبة إسلامية أرغويري برضو نيل جد ديجرسو مناسبين إسلامي قلبه شيخنا مولدير شيخي غير مولد كل جنجي مولد يك شيخ كاغاوتر بستاوي جو شيخي يعني أغاري شيخي نوبر شيخي دقريس يعني شيخنا مولد كأوسر النهر آخر مولدنا كماله من أغاورا شيخ كي كسوا كذا التجرمنا الشيخنا كسوا غاركا أوجيغو إيشيغو تنورو تشيغو برويغو ملة السنايجر يقبضر السنايجر أوجي كسوا غاركا تك الستورة كدرة الستور كده صرنا بر بداكرا
echi gaweri in kiswagi النيسرة نيسرة ركا استتدرتو شغور بولجي آدمي أجديرة تدتو ننيرة من ناي بركة أو بار شيخ نم بركة جو بارا السن آدمي نم بركة جو بار يعني مولد شيخنا مولدكو برضو ارتبطيبو نيلجي حاجة مالي نيلجي ارتبطيبو إني ما سر آدمي ندري ويريغا ندرس يعني ندري وبندري وير السن آدمي ناي جوجو جيري بجوجي إن وير تنا إن وير تنا أفي وير تنا برو وير أسكنوتر جوكا دويروي جوجسكا السنجنبر كسوغي تدر فتانان صحاني دولي وريقا اوسكا كسوغون اسكروسكا اغسكور تجري السنادميك من ناي عشان تر إنوس كتاكسنانا في نايتو أوديواريان دوم برضو السواورو السنادمين حساب كغارو آدم أي نوبير السواوكي السنادميكي فاتحة قريتي جير إنر كل يوم نهار نوتن كالوي كاوكا اغسكر كسو السنادمين اندم انر جرى فرحي بيش فرحي بايش فرحي وريجي السجد ابكا السنجبر اغسكر سو السنادمين جور ايشي وري سكركو إيريسكو كفريغو الستور اللفيسة عشان تنان عادة شهرية جيونا نهاريجي قليلير النصيبة حاجة مالي السنجار كي مالي مشاهرة ذاته مشاهرة مرتري خطر وير يا ان اسكدا جلي يا افي اسكبولجي خطر وير بتاعتري اون دوكي منينغو حاجة تشيري حصلك اي حاجة تشيرتو السواور يعني مثلا ان ابهور ديوير ابهورنا انير تنا افي اتشيغانيل قدس من ناي زولر السواور رجي تتنن قبو إنا في اسكتا كسنن قبور تونغا مشاهرة حصريرجي أفي قدس ترميني مشاهرة بفوكي تكوجو إن مشاهرة فوكيريا اون دك سنواتيجي اون مع ظهور الهلال افيجي انجد السنغاركر ايكيكي اولوس امبودوه كاتاتوس انيك دوغور تلايسو مرة كولوتكي انيك دوغور تلايسو مرة كولوتكي وده السواوس السيسلر كوب كتابيدو سرجي جو تنا أفي فرحكو تنا كويغو تنا أفي فرحلو كويغو تنا كويغونجي السيدولنا السجد شوكو سرجي تنا فيجي سوكسو هلال نايك اون نايك إما اللي وده السيغواو النور لغرويتيجي إيكويكي ولو سرجي تندغور تلايسو إما اللي عشان تنان أفيق عاري واين دمر ودي أفير نايتو دابين دمر يعني مشاهرقو برضو السواوركي السنادمي قد ارتبطيبو بلانر اركننا نويت النهاركي
عريس كون عروسة جو كاتور تبلكا إيكي أولوسكا مرة كولوت كي تلايوسكا نهار نوتين إيكا غاوسا نهار كولوت كي إيكي أولوسكا إيكي تلايوسكا السواوكا مناي تناي تو مشاهرة وريقرن مشاهرة وريقر يعني مرتره يعني ميرا من دان نسبر يعني اسكي أفيجي أسكر نسبر يعني السواوركو السواوركو مشاهرة السببيسو وإذا السواوركو مشاهرة أفوكيسو السيتي نوبيتي السنادمي السنام ملايكة تشير آمينة سنوي ترويدا نلسا السجاير مش خير سود من لا دميرا دولار تاكا بلديك كدقر يعني السنة خطر داس السنة خطر ميركو يا دميرا دولار تاكا بلدي عشايب بكدقريري يا تيار شديد أكا كوايا تشي غاوكا كوبليغو نكدغريري آدميغو نكدغريري إنا غاري ساي نغارو دا سانده هندو بربر نانغو بالو سلوجانا نارتناي اسي كوايا تشي غاو أرجونا إندو إن السجاري السنة خطر كوبليت الدرك كدسة آدميت الدرك كدسة بس الجر تر همداين السر مثل جر أويرا وير تنفير همداين السر كدينجا مثل جر أوي همداين السر سكرنا ويك موجود السو أجرتش تدر خطر دال كلابشة نمباب كلابشة السيجاري تياركو كوايا تشيغو إما اللي إنينا السبب إنينا نجرو تيرغويري السملايكاتشين الفكريسة النووي فكريسة إركابيغو دوغوريغو إركابكو دوغوركو إن الستور وحشي ويري دارا إركابيرا إركابكو دوغوركو إركب كويري أركوالو إركب دوغور ببين إركب كون دوغور كو إركب كويري سايغال جكو تير خيل تكسا إنه إركب كويري آدم جو غوري لغو نمبل ريرما تنجي تدولما نصوما بوجوما إدي سبر حتى بوجو تشيا ناغندورس بوجو تشيا إن إركب كويري تنن جتا مالله سير كسب سير روم وكت غوريلا ناوك سير روم وكت كسبو وده تم سيتشيغو كل كنيتيما وده كاربون دناك كتب إنه دوغو توغو غرتبر وده كوني غونغنيم بس تير اللي فرق كجوغنيم برا غسكورسا عشان آدميتي أوير من دمر إن إركبين جو إن إركبي غيري خطريسا إن إركبي نوبيغون عربيغون قبايس وده إن إركبي غيري تنا خطر كني غيري آدمي كالس من زول أوريكا تنا سوريندوتو جيوجي بجودرا ديمبوك إني سبار كم وردا إن دوغور إن دوغو كولر
hen dugu kole kaari dugu digri go dehab digri kol tetto kwetersu ya walidi eraigi beled diyar damenin nagaro adam era dimenin nagaro aygo ojuki ay kanan dehab ko dugu malle ko gitiriya terwida ashay galli fengo ashay nutindo jabbana way kagel techi eridar ashay nutindo techi eridar terwida ittechi daran derib gadiyarda ter beled addimen darnan beled we kuze ashay sodan do junga sodan do jusu wala jabbana dam wala techi dam ashay wero jusu wala techi dam terwesu ya sala in beled anenga era him beled kuze ju isigiringa wetir saye argunay wala techi arwala argunay wala dika kunjilda terwida wesula yibga in beled tera ay uzerin ju in beledirto ene kedos ju rejejten beledir tinengi attasu in beled ahita kahin beledir wala jabbana werdamnu wala techi damna wala diyel dam lakin tero irbu komno inno ingari irkabinan beleden irkabi mine tirgaweri tertinengi tennengo domugos jutennan jelliyeki jellin nallian jus tertennan jellir nahar mukotteki barar atteks terwide noksin naharro tinengayari urnoddeweked oddos tinen oddosinga tennan en jutenna heli buweti jiri annan nogogayari oddosu targi kalewe elgon kusuto derdabungo elgo kidanos meningo takalewe tirwide targi kalis to kairi tanga tenna jellirto anese inen oddinga arguna indo oddilgi arguna indo wala jabbanachi damna wala techi damna minna ashan ar oddilgi akkalitru elgoddi meningo akkalitru fa inenga arkalis terwido hirsu in irkabina beledengi teko tenna nena afie kuskinga teko nahareki tenna toki ared tenna hanugon ared tenna toki shibiru erturundro sirgi tenna hanugared bokkeged beledirto bodos allo bodos sirgi ayin in irkabina beledir bite in irkabina ashir biteguna bodos sirgi allo ugrus mallego gever tur abokki ugu mallego natayni لغاية ما نهار أريجي تيم بونغو جو بلد ويرجوسو إن بلدير تكي بلدنا ترتيوه كاري تنكار ضيفنغا تكو تنفيغو تنفي فرح ويكال تنفيغو ضيفنغا جو إكار أفي فرح ويرداس tenna na fi gari ina fi farah ki kala dirgi gude tenna urkotte ko do shibro inje dirgi asal gi kalliya terwide wala yurbum ta hanuge taym mo nalsu hessiwer shibro abbel kayno iskittewer serinde ki akatketena akalinawi ter wetersu imere kusirgi shibirki nalsu tenna to kairi man afinan urki kalingona tero ir subaga in ito kairi dogrinan uskidengi
تكوجو التوكي دي قرر جوجرو سرقي وده قلبتنا بلد كالرجس يعني إن أرجع ميد يشري إنه إن دوغري إن إركبي غيري آدمي كالس إني سبر نم ناقندرس نم نندر داقرسا عشان قبيلة وكي نم نمرا سودان دو آدمي كاللي إن أكلت لحوم البشرية كم أوتي وكد دعوة إركبي غيري إركب كلابشنان باب كلابشر السيجاري تياركو موجيغو كوايا تشيغو إني سبر أويسا إركبينان إن إركبينا غرترما فكلابشنان جاهلير توير كسير دغورا جومي ugugi unatti karishbunat tureki kisir dogorjom ngonagi oka kisir dogorjom ka o ngonagi tenan ogari tenan onan hesi irkab karriwer esiturto beltargi tenan o dogor baningo de in irkabi karrichi tinna ertichigi tinan jer nagab keda lufes sir no sokoni misichi no sogit ketebra wida tinna ertichigo agab kerikejer do lufeda ter allo kisir do gorjom ka gowi ngona bane ngo ta jerki tirosu jahalgi in irkab gari taki jerki tringa te ko sibarrigi tenan ertichina gab kete bilirto او ارتونغارتو اتشنيس in irkabwide ko gleftergi zalatna ngasi we zalergi weterso ereleke ay baati khalsen naharo ekip kalsi lakin ereleke annan ichirtonia dinga eran natto galganus ay wala keskep kalmin fa terwida arsu tok mugo sirgi kalapshan dichi tinange bila gwandi saber tok mugo sirgi esitur shugurnu wala wetersu ekko enna fichigo ennasichigo gerayago bachigongi midrasar tornanan wolo bikurkanda عشان إيران أنا إتشرتوني نينجا إني سبارة ويرا كلابشة ندي والنسابي جرايغو باتشيغونجي أكورا الجو مدرسرتو منغو يعني زكي تشيما يعني زي أراويرو نوك ابن جنية يعني أرويده إنجد بكملة كان دو دوغورين دوغور حلقة إتشلور إله إلا الله محمد رسول الله الإله نهار يوميني تبغ الذين يوميني سمالا سمايا يجيكم بارودا يكني ودنسكي لرساسا يكني ميزان اللوميني حقيقة من يكون دنيا حقيقة من يكون